أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد. أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد. أشهد أن أمير المؤمنين وإمام المتقين عليا ولي الله. اللهم صل على محمد. أشهد أن أمير المؤمنين عليا وأولاده المعصومين بالحق حجج الله. اللهم صل على محمد. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. أستغفرك يا رب وأتوب إليك. أستغفرك يا رب من كل ذنب وأتوب إليك. الله أكبر، الله أكبر، تكبيرة الإحرام. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، سبحان الله. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر، الله أكبر، سبحان الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر، الله أكبر، أستغفر أستغفر الله الله. ربي وأتوب إليه. الله أكبر، الله أكبر، سبحان سبحان ربي الله. الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر، الله بحول أكبر، الله بحول وقوته الله. أقوم وأقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذلك الله ربنا. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. ربنا افرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم عجل لوليك الفرج. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر، الله أكبر، سبحان سبحان الله. ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر، سبحان الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر، وأستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر، الله أكبر، سبحان سبحان ربي الله. الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. الحمد لله كما هو أهله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له،
وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد بحول الله وقوته يقوم ويقعد. الله أكبر. سبحان الله. سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. واستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. الله أكبر. سبحان الله. سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. بحول الله وقوته يقوم ويقعد. الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر. الله أكبر. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.